في لحظة واحدة ومن غير إنذار واضح ممكن المخ يتعرض لخلل يغير حياة إنسان كامل وأسرته إلى الأبد، بين جلطة ونزيف، وبين أعراض أحيانا بتتفسر غلط أو بتتأخر. فالوقت خصوصا في اللحظة دي بيكون أغلى فرصة للإنقاذ. النهاردة هنفهم يعني إيه سكتة دماغية وإزاي نكتشفها بدري مع ضيفنا دكتور أنس محمد عبد السلام، المتخصص في أمراض المخ والأعصاب. ازيك يا دكتور أنس؟ اهلا. زي عامل الفل، ايه؟ الحمد لله زي الفل. بداية يعني ايه سكتة دماغية؟ يعني في البدايه بنتمنى السلامه يا رب لكل اهالينا، يا رب. وحريصين دايما ان احنا نقدم محتوى خاص بامراض المخ والاعصاب، بحيث يعرفوا ازاي يتعاملوا مع امراض المخ والاعصاب. يعني مم. السكته الدماغيه من اهم واشهر اسباب الاعاقه في العالم. بيجي المريض يبتدي يظهر معاه ان هو يقل توارد وتدفق الدم لانسجه المخ، مم. يبتدي يظهر معاه يقل نقص الاكسجين، ويحصل معانا ان يقل مواد التغذيه اللازمه عشان انسجه المخ، مم. فيبتدي يتاثر معاها بقيه انسجه واعضاء الجسم. المخ والعضو الرئيسي المسؤول عن التحكم في كل المراكز الحيويه. مم. يجي المريض يظهر معاه اعراض، يبتدي يظهر معاه تقل في الكلام، صعوبه، مبقاش قادر يتكلم. مره واحده ممكن يحس ان بقه اتعوج على جنب، ممكن يبتدي يظهر معاه ضعف أو تنميل أو ضعف كبير في الإحساس، أو مش قادر يحرك إيديه. مم. كل الكلام دوت يحصل بشكل مفاجئ على حسب المنطقة اللي حصل فيها إصابة في المخ. ممكن يظهر معاه صعوبة في النظر، يظهر مم. معاه مشاكل في الإبصار، يظهر معاه مشاكل في الإدراك والتركيز. الأعراض دي أعراض فجائية، بنحتاج إن احنا ناخد بالنا منها، وساعتها بنحتاج إن احنا نتوجه لأقرب مستشفى، لأن ساعتها المريض ممكن يكون مؤهل إنه ياخد حقنة إذابة الجلطة. مم. إيه طب امتى المريض ياخد حقنة إذابة الجلطة الدماغية؟ بنقول إن احنا في شروط صارمة لازم نقررها عشان إن المريض دهوت يبقى وضعه مناسب إنه ياخد حقنة إذابة الجلطة. يعني مم. مبدئيا التحدي الأكبر إنه يجي في أول 4 ساعات ونص، يجي من بداية حدوث الأعراض. الحاجة اللي بعد كده إن إحنا بنعمل أشعة مقطعية عشان نطمن إن اللي حاصل معاه حاليا مش نزيف، مم. لأن الأعراض بتتشابه. الحاجة اللي بعد كده ممكن بنبتدي نعمل تحاليل معينة عشان نشوف جاهزية المريض بشكل كامل إنه ياخد حقنة إذابة الجلطة. حقنة إذابة الجلطة بتبقى موجودة ببروتوكولات معينة في المستشفيات الجامعية والمستشفيات التعليمية وأماكن سنترز موجودة على مستوى الجمهورية، بتحدد قابلية المريض دهوت إنه ينفع ياخد حقنة إذابة الجلطة طالما اتحققت فيه الشروط أو البروتوكول دهوت. يعني الفيديو ده مثلا اشرح لنا كده يا دكتور. والله إحنا بنقول إن كريات الدم الحمراء ممكن يحصل فيها تجلط، يبتدي يظهر معانا توصل لديستال آخر شرايين المخ، ويبتدي يحصل سدة في شريان مسؤول عن منطقة مثلا إحساس، شريان مسؤول عن منطقة حركة، شريان مسؤول عن منطقة تركيز أو كلام. الإصابة للخلايا العصبية بتؤدي إن احنا يحصل معانا السكتة الدماغية. مم. تمام. والسكتة الدماغية دي بقى بيبقى ليها حل بقى لو حد جه على طول لقى أعراض اللي هي الأعراض اللي حضرتك اللي قلت عليها من شوية، صح؟ الأعراض اللي معانا اللي ذكرناها دي بعد ما نقرر إن المريض دهوت محتاج ياخد حقنة إذابة الجلطة، وبعد ما خلاص عملنا كل الفحوصات اللازمة، ممكن يظهر معانا نتائج مبهرة. يظهر معانا إن العيان يبتدي لسانه اللي ما كانش قادر يتكلم بيه يفك، الضعف اللي كان موجود بدرجة معينة يبتدي يتحسن، ودي نتائج كويسة خالص لحقنة إذابة الجلطة. يعني طيب والأعراض بتاعة الجلطة إيه الأعراض المتشابهة بينها وبين أعراض النزيف؟ والله احنا بنقول ان احنا اعراض كتيرة متشابهة ما بين
النزيف والجلطه الدماغيه يعني. يعني معانا الانترابارينكيمال او الانتراسيريبرال هيموريج، لما يحصل نزيف على المخ يبتدي برضو العيان يجي لي يقول لي انا مصدع يا دكتور، في الجنب ده تقيل عليا او منمل عليا. يبتدي بعد شويه يشتكي من اعراض شبيهه جدا، لان المراكز العصبيه واحده طبقا لايه للمكان اللي حصل فيه اصابه في المخ. انواع النزيف كتيره، ممكن نوصل ان احنا نزيف بسبب ارتفاع ضغط الدم، وساعتها بنعالجه ان احنا بنقلل ضغط الدم ونعالج علاج كونزرفتيف عشان نقلل يعني احتماليه ان النزيف دوت يحصل له اكستنشن او يبتدي يتوسع، وبنعمل اشعه مقطعيه متابعه عشان نشوف يحصل ريزوليوشن للهيماتوما او النزيف اللي حصل دوت يعني. اسباب النزيف كتيره، ممكن يجي معانا نزيف بعد مثلا خبطه او بعد حادث، مريض مثلا يقع او يتخبط على راسه، ممكن نعمل اشعه مقطعيه ما نلاقيش حاجه. بعد كذا يوم يبتدي يظهر معانا ان المريض يشتكي من صداع، يتوه شويه، يحصل فلكتويشن في الكونشس ليفل كده. نبتدي بعدها نعمل اشعه مقطعيه نلاقي ان بدا يتجمع معانا نزيف تحت الام الجافيه، بيسموها السبديورال هيماتوما. وساعتها بيبقى العلاج ان احنا يا اما بنصبر يوم واتنين، يمكن النزيف دوت يحصل فيه عمليه تصريف ويقل النزيف ويظهر تحسن، او لو حصل اكستنشن او الهيماتوما دهيت كبرت، بنحتاج بقى ان احنا يفرغ جراحيا عشان نقلل الضغط على انسجه المخ، وبالتالي تتحسن الاعراض. النزيف ليه اشكال مختلفه وبتتشابه بشكل كبير جدا مع اعراض الجلطه، الا في بعض النزيف لما يكون معانا انفجار في تمدد شرياني او زي الانوريزم الرابشر اللي بتبقى موجوده لو مريض مثلا مولود بتمدد شرياني او عيب خلقي في بعض شرايين المخ، لما بترابشر او تنفجر تبتدي تسمع معانا في اغشيه المخ وتنزل حتى الحبل الشوكي. يعني الفيديو ده مثلا ده دي الانوريزم حتى هو هنا بيشير ان هي ممكن علاجها ممكن يتم جراحيا او يتم من خلال القسطره المخيه، بنعمل كويلنج كده عشان نسد مكان اللي حصل فيه رابشر دوت عشان ما يحصلش تكرار النزيف. وبنعمل طبعا زي الانجيو الموجود دوت، سواء هنصور ب سي تي انجيو او حتى هنصور بقسطره دايجنوستيك عشان لو مش قادرين نوصل لمكان التمدد الشرياني الموجود يعني. عظيم. طب هل ممكن الجلطه تحصل في سن صغير ولا؟ صحيح، ده السؤال ده مطروح بشكل كبير جدا، وما بيعديش اسبوع الا ونشوف في اقسام امراض المخ والاعصاب مريض عنده 20 سنه و30 سنه وجاي له جلطه في المخ. ساعتها بنعمل فحوصات معينه عشان ندور على اسباب الجلطه دي. في البدايه ان من اهم الاسباب بالنسبه لنا الاول لازم نطمن على حاله القلب. كتير من امراض القلب الوراثيه وجود ثقب في القلب، البيتنت فورامين اوفال، اللي بيبقى معانا بيبقى يجي عند سن 17 و20 سنه الثقب ده ما قفلش، فيبتدي يسمع معانا الجلطه تنتقل من مكان في الجانب الايمن في القلب تروح للجانب الايسر وتبتدي تطلع على شرايين المخ، تسد شرايين اساسيه او تسد شرايين موجوده مسؤوله عن الادراك او التركيز. زي ما قلنا اسباب القلب كتيره، ممكن مريض عنده رفرفه اذينيه او الاي اف يظهر معاه اضطراب في كهربيه القلب. كل دي اسباب. امراض الحمى الروماتيزميه او روماتيزم القلب وسهوله ان يتكون فيجيتيشنز او جلطات على صمامات القلب، وبرضه تكون سبب معانا انها تخرج وتطلع لانسجه المخ وتحصل معانا جلطه في المخ. اسباب موضوع الجلطه في سن صغير هي مختلفه شويه عن الاسباب الكلاسيكيه الموجوده في كبار السن، اللي هو طبيعي ان من اسباب الجلطه ان يبقى معانا ضغط وسكر وزياده الدهون الثلاثيه والكوليسترول وغيره. بس في الاطفال او حتى في الشباب بيكون معانا اسباب، يعني من ضمنها اسباب جينيه او وراثيه. يعني بنقول دايما ان ربنا سبحانه وتعالى خلق توازن ما بين عوامل التجلط وعوامل السيوله في الجسم عشان نحافظ على شرايين الجسم. لما يحصل خلل في العوامل دهيت بتبتدي تحصل الجلطه. عشان كده بنعمل تحاليل مناعيه زي الفاسكوليتيك بروفايل او البروثرومبيتيك بروفايل. التحاليل ده بنعرف ايه الخلل الجيني اللي ادى لحدوث الجلطه في سن 20 و30 سنه. التحاليل دهيت بندور بقى مثلا لو معانا التهاب مناعي فاسكولايتس او غيره. بعض امراض الدم، يعني مثلا لو عندنا نقص في حاجه اسمها بروتين سي وبروتين اس وحاجه اسمها الميثايل تترا هيدروفوليت، حاجه ميوتيشن جينيه يعني تطور جيني مختلف يعني. وبرضه بعض امراض الدم اللي في الاطفال، مثلا طفل عنده انيميا الخلايا المنجليه ويبتدي بيتابع عادي مع امراض الدم وزي الفل وكل حاجه، بس في يوم من الايام لا قدر الله يحصل له
جلطه. عشان كده بنقول ان مرضى امراض الدم والامراض الروماتيزميه بيحتاجوا ان هم يتابعوا مع دكاتره امراض المخ والاعصاب لو حصل اعراض تشبه بالجلطه، عشان ياخدوا علاجات وقائيه عشان ما يحصلش لا قدر الله جلطه كبيره في يوم من الايام لو تاخرنا في تشخيصها يعني. طب بالنسبه للستات الامراض المناعيه بيبقوا يعني معرضين ليها صحيح بشكل كتير. اكبر، يعني الامراض المناعيه مشهوره جدا يعني في الستات. بالظبط. يعني احنا حتى بنقول ان الحمل وقابليه الجسم واستعداده لتكوين الجلطات. عشان كده بنشوف ان في لما بيحصل تكرار اجهاض متكرر في الحمل بنلاقي ان ناس مشت على ادويه سيوله تحت الجلد مثلا باستمرار، حقن انجكشن، او ان بندي البروتوكول العلاجي الوقائي بالنسبه للجلطات الاسبرين ممكن يبقى مع دكاتره النساء بياخدوه في بدايات في بدايات الحمل. بنقول ان الامراض المناعيه مثلا زي مرض الذئبه الحمراء اللوبس، يعني ممكن يظهر معانا ان عيانه عندها مشاكل بالنسبه للامراض المناعيه الذئبه الحمراء، يبتدي يظهر معاها مثلا ارثرايتس، التهابات حوالين المفاصل، الارثرالجيا، الم موجود في الجسم، امال الراش يبتدي يظهر معاها تصبغات جلديه. في يوم من الايام بقى تيجي الست دي يبقى معاها جلطه في المخ، او جلطه في اورده المخ، او جلطه في الاورده الطرفيه اللي هو الساق او غيره. جلطه المخ المرتبطه بالستات ممكن يحصل معانا ان احنا نعمل مثلا سيده في نهايات الحمل بدات تتشنج او يظهر ضعف في احد جانبيها، نعمل MRV مثلا او رنين على الاورده، نلاقي معانا جلطه في الترانسفيرس ساينس او السوبيرور ساجيتال، دي بسبب المرض المناعي. عشان كده ساعتها بنعمل السيرفي بتاعنا، نعمل اللوبس انتي كواجولانت، نعمل انتفوسفوليبيد سندروم، نعمل لها التحاليل عشان نشخصها، لاننا ساعتها هنحتاج نعمل نديها ادويه سيوله ونديها بعد كده ادويه مناعيه. يعني الاسباب المناعيه حتى اللي موجوده في الصغيرين، والجلطه في صغار السن موجوده بشكل كبير جدا. وصغار السن برضه بنقصد بيه حتى الستات، ما هو وقت الحمل من 20 ل 30 سنه مثلا بعض الناس المخدرات مثلا او دراج انديوزد لو بياخد IV ده في يوم من الايام ممكن يبقى توكسيك بالنسبه للاوعيه الدماغيه ويحصل ويحصل جلطه. لو حد مثلا اتخبط بحاجه على رقبته ممكن يحصل ارتيريال اورتيك دايسكشن او حاجه، ان هو اصابه في بطانه الشريان، بعد كده ممكن تسبب له جلطه او ارتفاع ضغط الدم الشديد. كل دي عوامل ممكن تحصل في في صغار السن بتكون سبب للجلطه الدماغيه يعني. طيب هل في انذارات ممكن جسمي يديها لي يقول لي خلي بالك؟ صحيح، يعني احنا بنقول ان احنا عندنا في اوقات بيبقى معانا الشريان يقفل بشكل دايم زي الجلطه لما بتيجي الريفرزبل خلاص يقفل ويحصل تلف، بس في بعض الاوقات يحصل ريفرزبل يعني الشريان يقفل 10 دقائق ويفتح تاني. طب الاعراض دي بتيجي ازاي؟ ان حد يجي في يوم من الايام يقول لك انا لساني تقل شويه، انا دراعي تقل عليا، انا حسيت ان انا توهت شويه او اغمى عليا او غيره، دي بنسموها جلطه مؤقته ترانزنت اسكيميك اتاك TIA بتحصل. وساعتها لازم ناخد بالنا ان احنا لازم نستشير طبيب امراض المخ والاعصاب ونعمل الفحوصات اللازمه، الايكو اللي على القلب والدوبلر اللي على شرايين الرقبه وغيره. دي انذار. وبرضه من ضمن الانذارات اكيد عوامل الخطوره اللي اتكلمنا فيها، شخص عنده كل الامراض العصر، الضغط والسكر ومشاكل القلب والدهون ومش عارف دي كلها انذارات بالنسبه للجسم يعني. طيب يعني قبل ما نختم حضرتك انا عايزاك تقولي لو في مريض سكتة دماغية في العيلة واللي بياخد باله منه، يعني ايه النصايح اللي انا يعني لازم اراعي حياته ازاي علشان يعني صحيح احسن يعني جودة حياته يعني. تمام. احنا بنقول في النقطه ديت ان اول حاجه التحدي الاكبر ان لما تحصل الاعراض ديت احنا محتاجين في خلال 4 ساعات ونص نكون في المستشفى، وبالتالي نبقى عارفين انهي مستشفى فيها اشعه مقطعيه، فيها وحده سكته دماغيه، عشان يبقى مؤهل انه ياخد لو احتاج حقنه اذابه الجلطه. ما ينفعش ساعتها بقى نقول هنجيب دكتور البيت ونتاخر والكلام زي كده نبقى يعني. عاملين دراسه عن المنطقه يعني بالظبط. الحاجه الثانيه ان احنا كبار السن دايما بيحصل معاهم، ومن اهم الاسباب الجلطات في كبار السن الديهايدريشن او الجفاف او قله شرب السوائل، تمام، وبالتالي نراعيها معانا. اللايف ستايل موديفيكيشن زي ما بنتكلم بشكل على طول، يعني ان احنا ممارسه الرياضه او حتى المشي ساعات اسبوعيا 3-4 ساعات على مدار الاسبوع، نقلل من الاكل المسبك والحاجات الدهون والحاجات دهيت عشان نقلل تصلب الشرايين اللي احنا قاعدين نتكلم عليه دهوت. طيب في بعض الحالات ان برضو بنقول ان كبار السن ممكن نمهد لهم الارض في البيت، يعني لو في سجاده ممكن يعطر فيها او حاجه. احنا قلنا ان ممكن في بعض التجمعات الدمويه ان الشخص لو
يعطر يفقد كل شويه، الاتزان يعني. انا قصدي يعطر كل شويه مثلا، او يقع خبطات بسيطه بعد اسبوع واثنين، خصوصا في كبار السن تعمل بقى. الايميشري فينز او الاورده تبتدي تجمع تجمعات دمويه، وممكن يبتدي بعد كده يجي يتوه او غيره، وبالتالي كبار السن بنحتاج نوفر لهم الرعايه بالشكل ده. برضو مريض الجلطه الدماغيه، لو دراسه للمناطق اللي حوالينا، المناطق اللي ممكن نشيل فيها الجلطه بالثرومبكتومي، يعني القسطره المخيه في بدايات الساعات خصوصا لو في شريان رئيسي. اخر حاجه بنقول ان من الحاجات يعني اللي بنقولها ان جود بروجنوزس بالنسبه للجلطه، ان المريض ممكن يتحسن، يعني بيجي في شلل في اول كام يوم وبعد كده يبتدي يتحسن. وبنقول ان المخ بيبقى قادر انه يخلق مسارات عصبيه بديله عشان المنطقه اللي حصل فيها تلف تبتدي منطقه جنبها تؤدي الوظيفه بشكل كامل، وساعتها ما نقدرش نقول غير سبحان الخالق عز وجل. الله يكرمك. الف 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 شكر يا دكتور، يعني ودايما وجودك بيدينا معلومات مهمه جدا، ربنا يجعله في ميزان حسناتك. حريصين ان احنا نقدم معلومات قيمه للمشاهد، واتمنى نكون نقدم الف شكر يا دكتور انس، ميرسي قوي. طيب هنروح لفاصل ونرجع لكم تاني، اتفضلوا.